السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا أحباب، أهلا بكم وبمرحلة متقدمة في تصاميم الإنفوغراف مع أحمد صالح، وحصريا في قناة عالمكم تصاميم متقدمة للوحات إنفوغراف احترافية وأبداعية بتساعدك بصراحة لأي مشروع تخرج، لأي تقرير، لأي بروفايل شركة، بالتدريبات هذه الأنماط المتقدمة. وحصريا كما تكلمت في قناة عالمكم رح نبدأ بسردة لحضراتكم بالأيام الجاي إن شاء الله. ركز معي خطوة بخطوة عشان نستفاد من كل أفكار هذه المشاريع. قبل ما نبدأ تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو لتساهم معي بإيصال هذه الأفكار إلى أكبر قدر ممكن من المهتمين. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. للملاحظة يا أحباب، لطلب كل ملفات الأعمال يلي عم نقدمها أو نقدم شروحاتها ضمن فيديوهاتنا في قناة عالمكم تحت عنوان تصميم المحتوى في باوربوينت، بإمكانكم الانتساب إلى قناة عالمكم في المستوى الأول الذي يتيح لكم طلب كل الملفات يلي عمالي منصممة. يلا حتى نبدأ مباشرة بلقائنا المتميز لهذا اليوم. أهلا بكم أصدقائي مرة تانية. مثل ما شايفين نحن الآن في برنامج باوربوينت بواجهة اللغة العربية وباللون الأبيض أو الستايل الأبيض والكاشف يلي بيكون أو الهدف منه يكون مريح لعيونكم. رح نتوجه إلى شريحة فارغة ونبدأ من الصفر تماما. أنا كنت مجهز بعض الدرجات اللونية ما بين الكاشف والغامق أو الغامق والكاشف عشان رسمتنا معتمدة على الظل والإضاءة. بننقل باليمين متوجه إلى تنسيق الخلفية عشان نبدأ بتنسيق الخلفية بداية. بنتوجه إلى تعبئة متدرجة. رح أقوم بإزالة نقطتين وأترك معي نقطتين. أختار نقطة منها أو لون غامق وليكن عندي هذا اللون، والنقطة الثانية بجي بختار اللون الكاشف. بنتوجه إلى النوع وبنختار منها شعاعي وبنختار أحد الزوايا. طبعا هدول ربما يكون لسه مش واضحات عليكم، إذا أخذنا لون كاشف لازم هذه الأشكال تضح عليكم. تمام، رح نختار نحن هذا الشكل يلي بيكون فيه اللون الأسود من الزاوية. ممكن ننقر ونسحب حتى نزيد الكثافة اللونية للون الأسود بهذا الشكل يا أحباب. بنتوجه إلى قائمة الإدراج ومن أشكال بنختار شكل بيضاوي. اضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب لأرسم دائرة وتكون مساحتها كبيرة شوي. بضعها بالمنتصف مثل ما أنا شايفين وبسحبها للأعلى بعض الشيء. تمام، بختار الآلة بدون إطار ونفس المبدأ بختار تعبئة متدرجة. راح أرجع اللون الأول مثل ما هو، برجع بختار اختيار اللون وبختار اللون الكاشف، وعندي النقطة الثانية بختار اللون يلي أغمق منه بدرجة باللوحة طبعا اللي أنا كنت مجهزة. المساحة الزائدة من الدائرة حنقوم الآن بإزالتها بالطريقة التالية. بتوجه إلى إدراج ومن أشكال بنختار مستطيل وبنقر مع السحب لأرسم مستطيل بيظلل المساحة الخارجية من الدائرة. بختار لأله بدون إطار، بحدد أول شيء شكل الدائري، بضغط شيفت ومنحدد المستطيل، ومن دمج الأشكال بنختار طرح. بيكون بكت معي شريحة بهذا المظهر الجميل والإبداعي. طبعا أنا كنت من موقع PNG محمل معي صورة الخريطة، رح نقوم الآن بإدراجها إلى البرنامج. بتوجه إلى إدراج صورة من هذا الجهاز، رح نحدد المكان اللي حملت فيه الخريطة وننقر على مفتاح الإدراج ليتم إدراج الخريطة. رح نصغر شوي أبعاد الخريطة لتكون مناسبة ويكون يعني الشكل المرسوم عنا إياه محاكي للكرة الأرضية يا أصدقائي. ربما إذا حبيت تلجأ إلى موضوع اللون ونغير اللون شوي عشان فقط الموضوع يبان ويضح معانا وما يكون في عندي أي شيء خارج فينا نقول منطقة الرسم أو تخطى معي حدود الدائرة. ممكن أنا أرجع الألوان واختار لون اسود او لون فضي، اي لون قريب الى الطابع رح نشتغل عليه. بعد ما انتهينا من تصميم الخلفيه بالشكل الجميل اللي نحن شايفينه رح نتوجه الى قائمه الادراج ومن اشكال رح نختار شكل بيضاوي. بضغط مفتاح الشيفت طبعا وبنقر مع السحب لارسم معي دائره ولتكن معي بهذه المساحه. مباشرة من قائمة تنسيق الشكل ومن محاذاة إلى الوسط وأيضا محاذاة إلى المنتصف، وبضغط كنترول مع الشيفت وبنوسع دائرتنا شوي وبرفعها للأعلى حبة لتكون معنا مثلا بهذا الشكل. بختار لها بدون إطار
وبتوجه إلى التعبئة وبختار تعبئة متدرجة. بختار اللون الأول هو اللون الغامق. من اختيار اللون بحدد هذا اللون الأول، وعندي اللون الثاني بختار اللون يلي أكشف منه بهذا الشكل. طبعا هنغير النمط أو النوع وبختار خطي، وبنختار الاتجاه يكون عندي يمين ويسار. بنختار كنترول زائد دي للدائرة، بضغط كنترول مع الشيفت وبنصغر مساحتها حبة بهذا الشكل. وأيضا من محاذاة بختار إلى الوسط وإلى المنتصف، وبضغط مفتاح الشيفت وبنسحبها للأعلى عشان تكون بنفس المركز، مشتركة من المركز مع الدائرة الكبيرة. من تعبئة متدرجة رح نبدأ بتغيير ألوان الدائرة الداخلية. فبجي على اللون الأول، خلني أختار من اختيار اللون هذا اللون، واللون الثاني بنختار لون يكون أقل درجة من اللون الأسود، وليكن معي مثلا نختار اللون الثاني، وليكن معي مثلا هذا اللون. ومن النوع بنختار يكون عندي خطي، وبنختار زاوية. طبعا عشان يبين معك التدرجات حاول تختار بداية لون كاشف، لون كاشف، وبختار النمط رح نشتغل عليه، وليكن عندي اللون الأسود بدي يكون من هذه الزاوية. بقربه كمان شوي عشان نزيد الكثافة، والمنطقة العلوية تكون الإضاءة. وهلأ بنرجع وبنغير اللون إلى لون أكشف شوي عشان نحصل على الإضاءة مثل ما أنا شايفين بالضبط. بعد ما ضبطنا درجات اللونية في مواضع معينة عشان يعطيني إيحاء الظل بالأسفل والإضاءة بالأعلى، نتوجه إلى خيارات أو التأثيرات الخاصة بالأشكال. نتوجه إلى الظل، وبختار يكون عندي ظل إلى الأسفل، يعني إلى الزاوية اليسارية إلى الأسفل. رح نبدأ بإعداد الظل على الشكل التالي. أول شيء الحجم رح نقلله شوي ونعطي تمدد بالمسافة عشان الظل الآن يوضح معنا. شاهدوا معي الظل ظهر معنا. رح نزيد الحجم شوي. أنا رح أشتغل أمامكم بأكثر من نمط عشان التحكم فيها يكون واضح وسهل لكم. تمام. رح نقلل الشفافية ونزيد الضبابية الآن بهذا الشكل. تمام. ممكن الآن نبدأ بتوسيع الحجم شوي ومنرجع المسافة. تمام. ونقلل بالشفافية شوي عشان أحكم موضع الظل يكون مناسب جميل ويعطيني فينا نقول العمق الموجود ما بين الشكلين. الشكل الأصفر نفسه أو الدائرة اللي لونها أصفر بالذات، برجع إلى التأثيرات وبختار من الظل يكون عندي ظل إلى داخلي ويكون عندي بالزاوية العلوية اليسارية. رح نقلل شفافية شوي وبزيد المسافة وبعطي إضافة ضبابية شوي حتى نعمل يعني تشوه بالظل ويبان معاي نوع من أنواع الحفر على الصورة. رح حدد الدائرتين مع بعض البعض وبختار كنترول زائد جي. بضغط كنترول مع الشيفت رح نصغر حبة للداخل، بضغط شيفت وبنسحب للأعلى عشان يكونوا معنا مثلا بهذا الشكل أو بهذا الحجم يكون جدا مناسب. أترك مراح لأي ملاحظات داخلية أو هي بالمعنى يعني تكون هي بأسفل الشريحة، بيكون معنا مثلا بهذا الشكل بالضبط. راح نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال بنختار شكل مستطيل ذو الزوايا المستديرة، وبنكر مع السحب عشان أرسم مستطيل بزوايا مستديرة وبمساحة معينة. ممكن أنا أشتغل بالزوايا شوي بطريقة جدا تكون مناسبة حسب طبيعة العرض يلي أنت بتختاره، وليكن معي مثلا بهذا الشكل مناسب. بضغط مفتاح الكنترول وبنكر مع السحب لحتى أرسم إلى منتصف الأشكال الشكل الثاني. خلني فقط أنا أبعدهم شوي. تمام. نفس المبدأ، بضغط كنترول وبنكر مع السحب عشان أرسم شكل ثالث ويكون معنا بنفس التباعد ما بين الأشكال الثلاثة. بحدد الثلاثة، بإمكاني أعمل محاذاة أو توزيع أفقي، وعندي أيضا توزيع عمودي عشان فقط المسافات. ممتاز. رح نبدأ الآن بتنسيق الأشكال. رح توجه أول شيء إلى تنسيق التعبئة وبختار تعبئة متدرجة. تعبئة متدرجة. رح أعكس الألوان فقط لا غير. اللون الكاشف يكون عندي على اليمين والغامق يكون عندي مثل ما أنا شايفين على اليسار. وطبعا احنا مختارين النوع عندي شعاعي والاتجاه مختارينه من الزاوية عشان يكون عندي هون نمط الإضاءة إن صح التعبير. بنجي إلى الخط وبنختار لون متصل لكن من الألوان يلي استخدمناها، وليكن عندي هذا اللون، وبالعرض بتركه بنمط واحد نقطة فقط لا غير، يعطيني شكل جميل جدا جدا. بحدد عليه وبتوجه إلى التأثيرات ونختار ظل كمان بنفس الطريقة. رح نقلل الشفافية شوي، منزيد المسافة شوي عشان يظهر معنا الظل، ومنزيد الضبابية شوي. إذا كان الظل أصبح كبير بنتلاعب في موضوع الحجم. نتلاعب إيش؟ في موضوع الحجم. رح نزيد الحجم شوي
ونرجع المسافة ونزيد الضبابية. تمام، ونعطي شوية حدية أكثر لظهوره. حبة أعتقد الوضع أصبح جدا مناسب لموضوع الظل. بحدد على الشكل وبنكر مرتين على نسخ التنسيق وبلصق التنسيقات على الأشكال التالية وبعطي مفتاح اسكيب. رح أحدد الأشكال الثلاثة، أضغط شيفت وبسحبهم للخلف حبة عشان يكون في تفاصيل الرسوميات كلها واضحة بمعزل عن بعض. بجي إلى الشكل الأول بضغط كنترول مع الشيفت وبنكر مع السحب. تمام، لحتى ننسخ إلى الجهة المقابلة، وبنكر على الشكل الثاني بضغط كنترول مع الشيفت وبسحب أيضا إلى الجهة المقابلة. طبعا هذه الإشارات على الشاشة يعطيني البرنامج عشان دقة العمل. تمام، نفس الشيء الشكل الثالث بضغط كنترول مع الشيفت وبسحب إلى الجهة المقابلة بالضبط، وبنحاول نحكم الأشكال بنفس المسافات بالضبط يا أصدقاء. راح أنسخ عندي العنوان، كان عندي العنوان جاهز فهو عبارة عن نص عادي طبعا فقط لا غير. حاول أضبطه بالمنتصف. تمام، لكن في فكرة موجودة هون إنه أنا متوجه إلى خيارات النص وبالتابعة عامل شفافية للنص. أنت بتحب يضح النص معك، بتحب تقلل من شفافيته، هذه قيمة إضافية حبيت إني أوضح لكم إياها. طبعا أنا كنت مستخدم بعض الأيقونات، راح أختار هذه الأيقونة. تمام، وأحدد هذه الأيقونات وبختار كنترول زائد سي، وراح نستخدمهم بدون الدوائر وأعطي كنترول زائد في. راح ألغي التحديد عن هذه الأيقونة ومنلون بقية الأيقونات بالألوان اللي نحن استخدمناها. ممتاز وجميل جدا، بس فقط أنا راح أرجع أضبط مواضع للأيقونات بما يتناسب مع الأشكال. راح نتوجه إلى أدراج وبنختار من أشكال، عندي قطعة مستقيمة وبرسم قطعة مستقيمة وليكن معي بهذا الطول. تمام، كمان بختار الآلة اللون المستخدم وبعطي سماكة لونية معينة وليكن بهذا الشكل، وبضع فواصل فقط لا غير، بس عبارة عن فواصل. أضغط كنترول وبنكر مع السحب. تمام، كنترول وبنكر مع السحب وكنترول وبنكر مع السحب عشان نعمل نسخة تانية، وكنترول وبنكر مع السحب وكنترول وبنكر مع السحب عشان نعمل هذه الفواصل. موضوع الأرقام هي عبارة عن مربعات نصوص بسيطة فقط ولوناها. خلني أختار يعني تحديد للكل مع مفتاح الشيفت وأقوم بنسخة عشان مدة الفيديو ما أطيل عليكم. بختار كنترول زائد سي وبجي لهون كنترول زائد في، ورح نضع الأرقام بمواضعها. وأيضا عندي بعض النصوص أو الجروبات جاهزة للنصوص، هو عبارة عن نصوص افتراضية فما رح نضيع أيضا بوقت الفيديو عشان حرصي على حضراتكم، لأني هذه نصوص كلها افتراضية. بعد ما قمنا بدرج نصوص، طبعا أنا كنت مجهز بعض الوصف بالأسفل بطريقة جميلة، ممكن هي عبارة عن فقرات وأنماط للمحاذاة ونصوص فقط لا غير. ممكن أنك تزينها أنت بأي طريقة بتشاء أو أي طريقة بتناسبك. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم شيء جميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم وتجزوا عني كل خير، وألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.